يابا والله خجلان، خجلان كلش. يعني تسأل المخالف، تقول له يا ابو عمر، يقول للنبي انه لا يهجر، يقول لك هذا فهمك. يقول له يابا هاي حديث غلب الوجع وحسبنا كتاب الله. يابا هو تخلى عن السنة، ها راد بس الكتاب، يقول لك هذا فهمك. زين زين تقول له يابا عائشة كانت أرضعت غلاما فعلا، يقول لك هذا فهم. زين فهم شلون يابا أرضعت غلاما فعلا، يقول لك هذا فهم. يعني شو فهمني رحمة الوالديك، أبوس قندرتك فهمني. زين تقول لي يابا كانوا الرجال يدخلون عند عائشة ويجنبون، يقول لك هذا فهمك. زين انت شنو فهمك رحمة الوالديك؟ اذا انت فهمك معاكس، يعني منين جايبه ما ادري. يعني هاي البشرية كلها تفهم بانه قال انه لا يهجر، انه لا يهجر، يعني ادعى على النبي الهذيان. انا فهم هاي فهم البشرية كلها. انت يا هسه فهم العالم كله، فهم لا بس انتم فهمك، انت شنو فهمك بالضبط؟ يعني هو قال انه لا يهجر حسبنا كتاب الله، هذا فهمي اني افتهمه بانه خالف النبي وقال اريد بس الكتاب، انا متخلى عن السنة. انت فهمك شنو؟ حاجيني، انت منين جاي هذا الفهم مالك؟ منين جاي؟ شلون يعني اكو فهم غير فهم؟ ضاربه بالخلاط انت وطالع غير شكل. زين عائشة ارضعت غلاما فعلا، ارضعت غلاما فعلا. زين انت، انا بفهمي ارضعت غلاما فعلا، انت بفهمك شلون يعني؟ شنو يابا حاكيني؟ هسه راح تغلط علي، وهسه راح تقول، وهسه راح تسب الشيعة، وهسه راح تسب مدري منو. بفهمك.